سأل عن التسبيح عن طريق خاتم التسبيح وأيضا عن طريق السبحة. القاعدة في هذا أن المحرم هو الزيادة في ذات العبادة وفي بنية العبادة، وأما ما كان من وسائلها فكل الوسائل مما يجوز فيها التغيير والتجديد. هذه قاعدة عامة، ولأن العبادات لا يعقل لها معنى على التفصيل، أن تقول هذه 4 ركعات الظهر و4 ركعات العشاء و3 المغرب و2 الفجر، هذه الجمار 7 والطواف 7 والوقوف في عرفة وغيره. هذه كلها يسميها الفقهاء تعبد محض، تقف عند الوارد لا تعلله إلا بالحكم العامة والمقاصد العامة العظيمة، دون أن يكون هناك معرفة لسبب الاختيار. وإلا لكان الطائف أو شرقي الطائف هو أوسع وأكثر يعني برودة للجو، فيكون أوسع للناس وأقرب لهم أيضا وأسهل. لكن الشريعة اختارت هذا المكان واختارت الزمان والهيئات والصفات. فالقاعدة المهمة أن كل وسيلة هي مما يعقل معناها على التفصيل، فيجوز فيها التجديد والتنويع والتغيير، منها مثلا صفوف ضبط الصلاة على سبيل المثال، هذا أيضا كله مما يعتبر من الوسائل. فبنية العبادة لم تتغير، التسبيح والتهليل لم يتغير، وهذا القول ذهب إليه جماهير العلماء واختاره ابن تيمية رحمه الله والشوكاني رحمه الله تعالى، وعليها فتوى جمع من مشايخنا في الأزمنة المتأخرة. نعم، وقع بين مشايخنا نزاع فيها، لكن الأقرب أن تطبيق البدعة عليه غير صحيح، غير صحيح. وإلا لازم أن يكون علامات الوقف في القرآن وعلامات الوقف وعلامات الوصل والجائز واللازم، وحتى ترقيم الآيات وحتى بيان مواضع السجدات، هذا كله بدعة لأنه ملحق بتعبد أو له علاقة بتعبد، لكن كلها وسائل وما أنكرها أحد من أهل العلم أبدا. جميل. وهذا من جنسها. فلما أن كانت وسيلة ولا تغير في بنية وتركيب العبادة كانت مشروعة، ومن ضمنها سواء كانت سبحة أو كانت خاتم التسبيح أو أي وسيلة، وحتى بعض الساعات الإلكترونية أو بالعداد أو العداد اليدوي، أن هذه كلها تجوز. كل هذا مشروع. أما حديث ابن مسعود أنه جاء إلى قوم يسبحون بالحصى فأنكر عليهم، هو أنكر عليهم للاجتماع، فلا يشرع الاجتماع على عبادة محضة لا يراد منها التعليم. تعالوا نجتمع فنسبح بشكل جماعي، هذا في شكله وهيئته وفي بنيته أيضا وفي جماعيته كله مظاهر للعبادات الشرعية التي شرع الله عز وجل فيها الاجتماع، مثل الصلاة ومثل العيدين والاستسقاء. فما الذي جعل بعض المتأخرين يقول أن ابن مسعود أنكر التسبيح بالحصى، بينما التسبيح بالحصى ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قر بعض زوجاته عليه، ما أنكر عليها، لكنه دلها على ذكر أفضل فقط، لكن ما قال الحصى بدعة. وهذا أرجح الأقوال، وذكرها السيوطي رحمه الله في الأمر بالاتباع والنهي عن الابتداع في رسالة لطيفة له في ذلك، ونبه على هذا أن المأخذ كان للاجتماع والذكر الجماعي بصوت واحد، وهذا في مضاهاة للعبادات المشروعة، مضاهاة للتأمين الذي يكون جماعيا وللعبادات التي يكون فيها الاجتماع. الأصل في التسبيح هو الانفراد. فإذا صح من حيث التأصيل أن السبحة ليست من جنس الغايات وإنما من الوسائل، وأن ما استدل به من أثر ابن مسعود لا يصح الاستدلال به. والله أعلم. التسبيح ومثله السبحات ليست هي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يأمر أصحابه بترك التسبيح بالنواء. فالتسبيح بمثل هذه الأمور مخالف لسنة النبي صلى الله عليه وسلم وطريقته، ولذلك أرى أن يستبدل بالتسبيح بالأصابع. قد يقول بعض الناس بأنني لا أتمكن من الإحصاء، فنقول الأهم هو إحصاء الله ليجازيك على هذا الفعل، لا إحصاؤك يا أيها الذاكر. وبالتالي فإن استعمال هذه الأمور في تسبيح أو استغفار أو تهليل أو نحوه ليس الطريقة المحببة ولا الطريقة الفضلى، وليست من هدي النبي صلى الله عليه وسلم.
نعم بارك الله فيكم. نعود إلى الأسئلة التي وردت. هذه أم سامي. أيضا سؤاله الثاني يقول: حفظكم الله، لكم فتوى في تحريم خاتم التسبيح ولكم فتوى أخرى في تجويز السبحة، فما هو الفرق بينهما؟ الفرق بينهما أن السبحة مثل عدد الحصى ومثل الأصابع، كونه يسبح بالأصابع أفضل لأنها مستنطقات يوم القيامة، فيسبح بأصابعه. وإذا احتاج إلى أن يستعمل الحصى فلا بأس بذلك، أو خرزات السبحة تقوم مقام الحصى. أما الخاتم فهذا شيء لم يستعمله السلف ولم يرد، وأيضا هو قد يكون شعارا يتخذه بعض الناس أن فيه فضلا ومزية على غيره، ربما يتبركون به. نعم. ما حكم استخدام خاتم التسبيح لضبط عدد التسبيح؟ فأنا أستخدمه لضبط العدد، حيث أني أداوم على ذلك صباحا ومساء وقد تعودت عليه، وأشعر بالطمأنينة بعد الذكر اليومي. هذا الخاتم الذي فيه الأرقام ويعني يعد به الذكر، نقول أولا إنه خلاف السنة، فإن السنة أن الذكر يعد بالأصابع، فإن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعقد التسبيح بيمينه الشريفة صلى الله عليه وسلم. فأنت يا مسلم إذا عقدت التسبيح بيدك اليمنى أو بيديك فعلت عبادتين، الذكر والعقد، فالعقد عبادة والذكر عبادة، فتؤجر على الأمرين، تؤجر على الأمرين. ومن وجه آخر في تفضيل العقد باليدين على المسبحة وعلى الخاتم أن اليد تكون معك في قبرك، أن اليد تكون معك في قبرك وتبعث معك. وأما خاتم التسبيح والمسبحة فإنها لا تكون معك في قبرك ولا تبعث يعني معك. لكن هل يجوز للإنسان أن يسبح بالمسبحة، أن يسبح بخاتم التسبيح؟ نقول يجوز بشروط. الشرط الأول أن لا يعتقد أن التسبيح بالمسبحة أو بالخاتم أفضل من العد باليد ولا مساوي. لا يجوز أن يعتقد أن الخاتم أفضل من اليد. لماذا؟ لأن العقد باليد هو فعل النبي صلى الله عليه وسلم. فإن قال لنا قائل ما كان هناك خاتم، نقول كان هناك النوى وكان هناك الحصى، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يستطيع أن يعد بالنوى، يستطيع أن يعد بالحصى، لكنه عد بيمينه صلى الله عليه وسلم. فنقول الشرط الأول أن لا يعتقد أن التسبيح بالمسبحة أو الخاتم أفضل أو مساوي للتسبيح باليد. الشرط الثاني أن لا يعتقد أن ذلك سنة، وإنما يعتقد أن هذه وسيلة ليست سنة، لأن هذا لم يكن من سنة النبي صلى الله عليه وسلم، فلا يجوز أن يعتقد أنها سنة. الأمر الثالث أن لا يجعل ذلك شعارا على الطاعة، أن لا يجعل ذلك شعارا على الطاعة، فيجعل الإنسان هذا شعارا على أنه مطيع، يضع الخاتم في إصبعه ويريه الناس شعار على أنه يطيع ويذكر الله، والمسبحة على أنها شعار، هذا لا يجوز. والشرط الرابع أن لا يوافق أهل البدع، أن لا يوافق أهل البدع، بمعنى ما يجعل مسبحته كمسابح أهل البدع. معروف يا إخوة أن أهل البدع العوام لهم مسبحة، والشيخ له مسبحة، والوتد له مسبحة،
لا يجوز أن يجعل ذلك على مراتب أهل البدع. فإذا كان ذلك كذلك فإن الذي يظهر والله أعلم أن التسبيح والعد بالمسبحة أو الحصى جائز، لكن تركه أفضل إذا توفرت هذه الشروط. نعم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحسن الله لك شيخ، بالنسبة للخاتم اللي يسمى خاتم التسبيح أو الاستغفار، هل هو نفس الحصى اللي أنكره ابن مسعود؟ أي، الحصى والمسبحة وخاتم التسبيح هذا شيء واحد، يعني من ناحية أنها وسيلة للعد، وسيلة لضبط العدد، فهي مباحة، ولكن الأفضل أن يعقد التسبيح بأنامله، واعقدن بالأنامل فإنهن مسؤولات مستنطقات. هذا حديث رواه أحمد وحديث صحيح يبين أن الأفضل أن يعقد التسبيح بأنامله، وأنها مسؤولة يوم القيامة مستنطقة ستشهد له، فهذا الأفضل. لكن لو قال أنا والخاتم التسبيح واستعمل المسبحة استعمل الحصى، نقول لا مانع. علي معنا على الخط، تفضل يا علي. السلام عليكم. وعليكم السلام. خاتم التسبيح يا شيخ جزاك الله خير، ابغى اسال عن حكمه. نعم. خاتم التسبيح يا أخي ما للتسبيح خاتم، سبح الله بلسانك، وإذا أردت أن تعد التسبيحات بأصابعك فلا بأس، أو بحصى تعد التسبيحات بحصى لا بأس بذلك. وأما الخاتم ما أعرف هذا. نعم. جهاز تعد فيه نفس العداد، يعني نفس الساعة. يا أخي اترك العداد، سبح بأصابعك أو بحصيات، ولا اترك العداد. نعم.